السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بدي أخبركم البارحة مطر قوي وشنو صار بسطحنا. معه هذا كله مي، أطبس رجلي ها معه مي كله مي، اتعبى مي. رحنا الفتحة اللي تسحب المي يعني شلون صار بيها وسخ كله من جوا وفرغناه هسه ينزل المي. اسمعوا ايش قد اليوم، اسمعوا يا الله. فردت اقول لكم انه البارحة كان مطر والملا سطحنا ماي كأنه مسبح. فخلونا لايك واشتراك وحلينا المشكلة. مع السلامة.